الخردة. مالنا وديك لاباس، ما نخافوش. اشنو كاين؟ راه ساكنين سيدي وولادنا. تعنا كاين ولادنا، مال المكا تقشع علينا الراديو ديال كردي اللي يجبور. ما كان عندك ياك لاباس؟ انت باش الراجل راك شدعتي ليا تابع ديالي، خلينا نعشو. الا ما بغيتيش توثق سير دير القتل في ودنيك وسير تنعس. اش كتحشى ولا تكسى؟ اش كتهدى عليا؟ إيه؟ اودي كون تحشم وقول لهذيك المراه عندك تكون تحشم، راه بنهار راه عمراتني بالماء. عمرك بالماء انت الخيبي بالك ما صاحبي. إيه؟ ويهديكم الله، راه حنا جيران وساكنين اصاحبي. واحد انا نجيب ولا ديالي انت نكونوا بحال العود الخوت يا. شفتوا، شوف اسمك الله، الليله ما سرت نعسو، خلينا نكملوا بركه من صداع الراس. يكون انت بعد راجل غادي نشكيو في واحد البيت بولادي وبولاد وبولاد حتى وستة يا. واش انت مريض انت ولا مالك؟ نسكنوا حنا في بيت وحده، حنا دجاج ولا؟ يا جماعه كاين انت والله ما بغيتش لي الراديو وتيجبو ديالك تبقى تبقى ديالك دروك. اشتي احنا دابا في الهضره ديال الدراري الصغار. واش حنا سكرنا ولا سكننا ولا هاد السكره يا؟ وتقول انت بعدا عند السكره. جينا في البلاد تما ما كيديروا بحال هكذا. نيت وانتم خلونا نعسو وكونوا تحشموا. هانو منين ديالو راه الناس ما كيديروا بحال هكذا. الله يجعل السلامه يا ربي، السلامه.